الترطيب هو سر الجمال الحقيقي. الكريم المرطب ديال ماتلابس فيه مكونات قوية بحال اليوريا اللي هي لوري اللي كتخلي البشرة تحتفظ بالرطوبه، نياسيناميد اللي كيقوي الحاجز ديال البشرة وكيحسن الملمس ديالها، وحمض الهيالورونيك لاسيد هيالورونيك اللي كيعطي امتلاء ونضاره فورية. بالنسبة لطريقه الاستعمال سهلة وبسيطة، كيكفي انك ديريه في الصباح وفي العشية مورا ما تكوني غسلتي وجهك ونشفتيه، وديري ماساج خفيف حتى تحسي بالكريم شرباتو البشرة ديالك. هاد la crème راه كتخلي واحد اللمعة في الوجه وكتخليك تحسي بان البشرة ديالك متغذيه بعمق. الكريم المرطب ديال ماتلابس كيناسب جميع انواع البشرة كيف ما كان النوع ديالها، دهنية، مختلطة وجافه، وخصوصا كيناسب حتى البشرة الحساسة. الا بغيتي ترجعي الحيوية والرطوبة للبشره ديالك، ما عليك غير ب la crème ديال ماتلابس، متوفر دابا في الموقع www.matlabs.co وفي الصيدليات المعتمدة.